أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا مصيبهم بما صنعوا قارعا ولا يزال الذين كفروا مصيبهم بما صنعوا أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بل ذلك قد عندنا أنفسنا
فأما
الذي علم بالقدر